عسلامة مرحبا بكم الناس الكل. دونك اليوم جو سي اون مود سبور، مش باش نعطيكم دي زيكزارسيس دو سبور ولا باش نحكي لكم على الاناقه والرشاقه، مي كوم دابيتود باش نحكي لكم الاكثريه على التيز دو دكتوراه كيما حكيت لكم قبل كيفاش نعملوا اون تيز دو دكتوراه، كيفاش ننظموا وقتنا انسي دو سويت. وفي الفيديو نتاع اليوم حبيت نحكي لكم شويه على كيفاش نلقاو لي ريفيرونس بيبليوغرافيك نتاعنا، تو سكي ارتيكل دي ليفر دي تيز انسي دو سويت. دونك باش تكون فيديو خفيفه، مانيش باش نطول عليكم، باش نعطيكم حاجات براتيك، باش نخلي لكم دي ليان باش تنجموا تلقاو حاجات فوالا براتيك وتنجموا تستعملوهم. نبداو بأول حاجة هي تابيو في جوجل ولا في أي موتور دو ريشيرش، تابيو جوجل سكولار. دونك هذايا ان سيت تري بازيك، فيه برشا لي دوني، فيه برشا لي باز دو دوني، دونك دي ارتيكل دي ليفر انسي دو سويت. تلوجوا تطلع لكم الفenêtre هذيا، تلوجوا بار لي مو كلي نتاع الريشيرش نتاعكم. شنو عندكم دي مو كلي؟ مثلا راني خدمت تاع sécurité des systèmes d'information. Je tape les mots-clés متاعي ويطلع لي donc des propositions، يطلع لي une base de données كبيرة برشا. donc عندكم le choix، بعد تقراو les titres، ومن les titres هذوكم تختاروا شنو هما les articles اللي يهموكم واللي تحبوا تقراوهم، وتحلوا تدخلوا في أي حاجة باش تلقاو باش تلقاو tout ce qui est résumé، باش تلقاو site نتاعكم، site اللي ينجم يهزكم باش تيليشارجيو لو دوكيومون، ainsi de suite. donc je تلقاو vraiment plusieurs plusieurs propositions. هذا يعاود تحليت نفسه. donc voilà, il y en a plein de données. voilà, تلقاو des thèses، تلقاو des mémoires، des articles، des livres، تلقاو plein d'informations. voilà. بعد ما شفنا جوجل سكولار عندنا ان اوتر سيت اسمه سيمانتيك سكولار. دونك يطلع لكم، تلوجوا في اي موتور دو ريشيرش يطلع لكم السيت هذايا، دونك تدخلوا فيه. دونك يمشي بريسك كيما جوجل سكولار، نفس البرانسيب. دونك هنا عندكم بار دو ريشيرش، تدخل تشوف فيها، دونك تحط فيها لي مو كلي، تابي شنو حاب تلوج اكزاكتومون. والسيت هذايا هو بازي على الانتيليجنس ارتيفيسيال، دونك تلقاو فيه بلان دو دوني. كيف نجم نكتب sécurité des systèmes d'information، des systèmes d'information، ونحط recherche ونلقاو فوالا. شوفوا قداش من ريزولتا باش تلقاو هنا des articles، des références، des livres، etc. تدخلوا وتلقاو بعد لا سويت، تلقاو لي دوني تاعكم كيفاش تيليشارجيو ainsi de suite. دونك هذه سيمانتيك سكولار اللي هو ما يبعدش برشا على جوجل سكولار. فما اون اوتر ترويزيام ميثود باش تلوجوا فيها على لي دوني، هي دونك اني قريت في l'UBO Université de Bretagne Occidentale. دونك شاك يونيفرسيتي سا ديبون باش تقراو، شاك يونيفرسيتي عندها ان سيت ويب فيه تلقاو فيه دي دوكيومون. دونك اني باش جو في تابي UBO UBO document، j'ai un document، ندخل على site، voilà l'accueil هنا. donc l'UBO هذه bibliothèque universitaire، تلقى فيها tout ce qui est ressources. عندك البار دو ريشيرش هنا، les revues scientifiques، les livres numériques. voilà. فما جوجل سكولار زاد نلقاوه، دونك il fait référence une fois تنزل على جوجل سكولار يبعثك للسيت تاع جوجل سكولار تلوج فيه. وعندك هنا tout ce qui est spécialité، éco-gestion، droit، ainsi de suite. donc تختار spécialité نتاعك، تحط les mots clés وتحاول تلوج على les documents و les références اللي حاجتك بهم. donc voilà، نجربو نكتبو جوجل سكولار يبعثك ديريكتومون على السيت نتاع جوجل سكولار. دونك فما ان اوتر سيت اسمه PDF search engine كيما تشوفها هكا. نحط لكم لي ليان الكل في الديسكريبسيون في الفيديو. دونك ندخلوا للسيت هذايا، تلقاو كيما العاده بار دو ريشيرش.
هنا تابيو أي كتاب تحبوا تلقاوه يطلع لكم PDF. Une petite proposition, مثلا libérer votre cerveau, إدريس أبيركان. نجربوا نلوجوا على الكتاب هذايا. فوالا اي بوك نلقاوه لهنا، نجربوا ندخلوا. فوالا تلقاو لو ليفر PDF يطلع لكم كامل. فوالا 525 باج وتنجموا فو لو تيليشارجي من هنا. دونك تلقاو اي ليفر تلوجوا عليه تحبوا تقراوه تلقاوه PDF. باش نلقاو لي تيز اذا تحبوا تلوجوا على لي تيز اللي تخدموا قبل، تنجموا باغ اكزومبل لي تيز اللي تخدموا اون فرانس نكتبوا تيز .fr. فوالا نلقاو سيت tez.fr ننزلوا عليه. نلقاو البار دو ريشيرش كيما العاده و تابيو لي مو كلي، تابيو لي كان عندكم اسامي لي شيرشور ولا لي تيزار اللي عملوا لي تيز نتاعهم وتحطوا ريشيرشي. باغ اكزومبل نكتب اسمي ألفا إسماعيل ونحاول نلوج على التيز نتاعي. نورمالمون سي بون. فوالا soutenu le 25 novembre 2021. Conception et mise en œuvre d'une culture sécurité des systèmes d'information, le cas des PME, ou notre نلقى les détails, نلقى le résumé, ainsi de suite. Donc voilà, فما plusieurs sites وحاجات نلقاو فيهم les références. Donc حبيت نعمل لكم résumé باش ما نطولش عليكم، عطيتكم les principaux وتوا باش نوريكم آخر site اللي هو un site interdit في فرنسا على خاطر يعطيك l'accessibilité ل plusieurs articles ou bases de données malgré payant, malgré بالفلوس يعطيك accès عليهم تنجم تيليشارجيهم gratuitement. C'est un site عملته une doctorante russe وقت اللي كانت كل ما تدخل باش تلوج على ان article تلقاه بالفلوس وبايون دونك ما تنجمش تشريه. مشات عملت هالسيت هذايا اسمه ساي هاب و فوالا ولات base de données كبيرة على الآخر باش تلقى فيه donc les articles gratuitement. دونك تلقاو البار دو ريشيرش هذيا تحطوا التيتر نتاع الارتيكل ولا الحاجه اللي تلوجوا عليها ولا لي زوتور والا دي وي هو النيميرو نتاع الارتيكل. دونك اني باش جوست نحط ان اكزامبل نتاع تيتر نتاع ان ارتيكل ونحطو في البار دو ريشيرش ونلوج عليه. دونك فوالا يعطيهولك الارتيكل نتاعك يحلهولك وتنجم تيليشارجيه انتغرالمون PDF. لو سول بيمول نتاع السيت هذايا ولا البروبليم الصغير نتاع السيت هذايا انه هو اول حاجه الي illégal، نجمو نقولوا ماهوش ليغال، نحكي هنا على فرنسا اون فرانس سورتو. و دوزيام شوز اللي هو ماهوش ديما اكسيسيبل، تنجم تدخل في النهار تلقاه ماهوش اكسيسيبل، فما سوايع معينه تلقاه مسكر ولا بلوكي ولا مش ديما اكسيسيبل. دونك لازمك سواء تبدل البيسي سواء تبدل الفيناتر انسي دو سويت. فوالا هذه الحاجه اللي ما مش ديما تلقاه اكسيسيبل. و voilà sinon il est pratique كان في بلادكم il est légal وتنجموا تدخلوا له. علاش لا تنجموا تستفادوا منه خاطر فيه برشا لي باز دو دوني و gratuitement. دونك ميرسي ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو هذيا وان شاء الله في فيديو جديده مع برشا حاجات تنجم تعاونكم.